اي نعم، مثل ما شفتوا بعنوان الفيديو، اليوم راح نعطيكم افضل 3 ساوند افكت لماينكرافت الجوال والجافا. فشباب، اليوم معاكم ماينزور. اليوم راح نعطيكم افضل 3 ساوند افكت لماينكرافت، فما بطول عليكم، لا تنسون لايك واشتراك ويلا بينا. فشباب، حاليا عندنا اول ساوند راح نراويكم صوت اكل التفاح. مثل شوفوا، صوت واقعي وجميل. تمام. عندنا أيضا مثلا صوت اللي هنا نفسه، حتى هاي، بس عندكم هاي شكل مختلف. اوكي شباب، وهسه شباب راح نروح لكم للساوند الثاني. ورا الساوند الثاني راح نروح لكم للساوند الثالث. ورا الساوند الثالث راح نطبق لكم 3 قيوم على 3 ساوند سمعناهن. اوكي، لكم هنا الساوند الثاني مثلا من تدوس اي شيء بالقائمة الرئيسية. نعم، هذا هو الصوت. وهسه راح نروح ندخل لكم جيم. وطبعا اسف، نسيت اسمع لكم صوت الضرب بالساوند الاول، بس هسه ان شاء الله راح ندخل لكم جيوم واسمعكم كل شيء موجود بالساوند. واول شيء شباب موجود بالساوند الثاني هو صوت المشي. صوت مشي رهيب مثل ما تسمعون. لكم هنا صوت الاكل. مثل ما سمعتوا. وعندكم صوت الضرب راح اراويكم اياه من ندخل جيم. لكم هنا الساوند الثالث، من ترجع يطلع هذا الصوت. وعندكم اسف ايضا بالساوند الاول هم نسيت اراكم صوت الرجوع لان هم صوته جميل. شباب، عندكم هنا مدى يطلع صوت الضرب، لان هو هذا كائن، بس اذا يعني شخص تلعب ضده راح يطلع صوت الضرب بالساوند 3 وكل الساوندات يعني. والساوند 1 هم بيه صوت ضرب وصوت الرجوع، يعني تقدرون انتم تجربوهن وتلعبون بيهن. بس راح نروح ندخل لكم جيوم ونجرب لكم صوت الساوند. بس يا شباب راح نلعب لكم جيوم نرايكم كل اصوات الساوند افكت. بس رجعنا لكم للصوت الاول، وبدال نرجع لكم الصوت الاول راح نراويكم صوت الرجوع وذني هيك صوته. وشباب ايضا عندكم الساوند الثالث فقط لصوت الرجوع، يعني مثل هيك، بس مو هو اسمه بون، وللضرب فقط. اما ذني اول 2 كله صوت بناء وضرب. بس راح نروح اعطيكم جيم وتابعوا الفيديو للنهايه لان راح تصدمون من الاصوات الرهيبه. شباب دخلنا جيم مثل ما شفتوا. شباب والله يعني قدر التعب، يعني هسه شنو انا شنو هاي صار ساعة بذني الازرار. تعرفوا هذني الازرار، هاي هسه الجوال داشركم عليها، يعني والله تعب، فقدر شوية تعب. اوكي شباب، وطبعا شكرا على ال9 مشتركين، وصلنا يعني بوقت قياسي جدا. هسه شو هذا صوت البناء، راح اسمع لكم اياه. سمعتوا صوته جميل. وعندكم هنا صوت البناء بالحديد، وهذا صوت البناء. بعدكم هذا صوت الضرب اللي حنراويكم اياه. سمعتوا؟ لازم شوية اعلي لكم الصوت. خلنا نعلي الصوت شوية 100. اوكي هسه احنا نقدر نلعب براحتنا شوية. سمع شلون الصوت؟ هيك هذا صوت، هو صوت الضرب. لا اسف شنو هاكر؟ لك اسف. واه شكلي راح اخسر. ايش دخل صوت هيرو براين؟ هاي هاكر شلون عبر؟ شباب هاكر، يا الله شباب. راح ادخل لكم جيم ثاني، الفيديو اصلا هو حاليا قصير. فشباب دخلنا جيم ثاني، والحمد لله هذا بيه مساحة للاعب يراوغ شوي، ياخذ ادوات يلوت براحته. ولا تحسون على لعبي نوب، لان اكو هاي مال مايك، اللي تعرفون يعني شخص عنده مايك يحط شي يم الشحن، ويعني اللعب يصير معوق اللعب يصير. انتوا سمعتوا صوت البناء.
هنا اكو صوت الرمي على ما اتذكر. انا واقع كان اورا. حتى تقدر تسمع صوت المشي يعني. فهذا الشي يعني شوية جميل، يعطي جمالية. نجي نغدر بيه، وقع اصلا، هو اصلا وقع. ليتس جو. يعني الصوت رهيب جدا رهيب. ليش ما اخذنا صندوق؟ خلنا ناخذه نشوف شكو ماكو. احسن نروح للساوند الثاني والسمعه. دخلنا لقيه بالساوند الثاني، يعني والله تراني قوي والنبي أنا كلش قوي. خوب الميس اسطوراني، بس والله لين هذا مال مايك يعني يضيف عواق باللعب. ناتكم صوت الكسر، صوت رهيب جدا. صوت المشي وبالصعود ايضا، يعني كلش رهيب هذا الساوند، يضيف جمالية يا شباب. وقعت والله دا اقولكم يضيف عوق والنبي اني قوي يا اخي. والله فضيحة طلعت واني اسطورة والنبي اسطورة باللعب. بعد بس حاليا بالساوند الثاني ما ادري شكو اليوم اللعب جدا معوق. هذا صوت البناء شو تهمتي تهجم صبك دودة؟ رهيب الصوت. هسه نبي لكم بالصوت الثاني جدا رهيب. اطلع برا. ها شوفوا لقد ظهر المستوى الحقيقي. هو هذا ضايف لي عوق شوية باللعب فاعذروني. لو بالسيف مالتي معوق. نايس. كومبو. موت. هاي موت. موت والله ما يصير هيك شباب. راح نروح للساوند الثالث ونخلص هذا الفيديو التعبان كله من ورا الميكروفون. شباب دخلنا لكم للريس سباك الثالث، كل نفسه بس صوت الرجوع. مثلا هذا شوفوا هيجي مثلا. والله كره هذولي بيهم دوادة بس يجون على سريع، فد اكرههم كره الارض. تعال ابو دودة تعال. وقع يا اسطورة والله اسطورة. انت القاضي. اوقف هذا يمكن هكر. شوف شلون ضربه شباب. اخذ هذا هكر. شوف شلون ضربه وقعه. خرب ابليسه. مخربين الفيديوهات والله دائما افوز. يعني انتم مخربين الفيديوهات. ايش بيكم دودي؟ هاي شي اقول ثاني محاط من اثنين. محاط من اثنين اني. حلو حلو اقوى. هاي موت. اطلع برا. لا حلو. هاي اطلع. هاي يا اخي يا الله يا اخي. والله هذا مسوي لي عوق هذا مال الميكروفون. شباب يعني راح ننهي باخير هذا الجيم هيك على السريع النقنق لين هذا الميكروفون ضايع عوق بالتصوير شباب. والله انا دائما افوز يا اخي والله العظيم. لا تحسسوني انه اني نوب. حلو نايس.
اطلع برا يا ابو دوده. ابو دوده اطلع برا يا ابو دوده. هذا فيديو راح نقضي على اهالي الدوادة اللي يغثوكم دائما. هي وخر وخر وخر. شوف الكاميرا قاعدة وما مات. تعال ابو دوده. بس يفلت ابو دوده. شوفوا جبانين ما يعرفون يلعبون، والله ما يعرفون. اوكي معود شنو هاي؟ كم دمك بالله؟